أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا رب نجنا من الشيطان وجورة الجيران وسلطان يا رب نجنا من الشيطان وجورة الجيران وسلطان وكل نافس على الحقود وسالم وعابد حسود وتاريخ في طرق تدليل وكل تلميذ وسلبليل فبدعاء يصرف البلايا وبرجاء يوجب الخطايا يا ربنا إن الورى تضرع لأوليائك معا ليصوم إليك يا رب الورى يا ربنا يا ربنا يا ربنا فكن لنا وجه لنا لطفا وامنا يا أحد يا من تعالى لم يكن كفوا أحد وجه لنا لطفا وامنا يا أحد يا من تعالى لم يكن كفوا أحد حمدا لمنزل الدنا والداء ومنزل الشفاء والدواء من أمر العباد بدعاء ليدفع بها البلاء ثم على من عيش ما سامرت يا رب لا بد وفاس بالخرد محمد طبيبنا الحكيم أزكى سلام ربنا الكريم ولا لوصاب سيلنا ما تجاسوا الأسخام لشفائها ساوين اليوم سوجاي مبتقيا نون المجيب داي واستكي إليه ما من درر قد مسني أتاراني معتذر يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا اغفرنا بجاي خير العالمين الأكرمين ثم بأمن رمضان الأسمي يا الله يا رحمن يا رحيم يا بر يا كريم يا سيم اغفر ذنوبنا تقبل منا واهمه معنا وتجاوزنا وانزلا يا ربنا خير نعم ما كان ما نخاف من شر نقم وهب لنا الآداب والمسايا وكفنا الآفات والرسايا وهب لنا الرسالات وكفنا الكسل في الأوقات يا بر يا لطيف يا مافي يا من له الأمر الورى يا صافي أنزل شفاء كما كان داي ولا تعملنا بالابتلاء وانزل النفع مكان الضر وانزل الخير مكان الشر وانزل العلم مكان الجهل وانزل الجود مكان البخل وانزل الغنى مكان الفقر وانزل الشكر مكان الكفر واسف جميع المسلمين عاجلا ثم خيم خوفا وحزنا عاجلا ونجيهم وعافهم والتف بهم ولا تؤاخذهم بكسر ذنبهم فإنهم وإن عصوك يا عاد لغفلة لم يشركوا بك عاد وإنهم أبدانهم لا تقدروا على بلائك لذنوب يسروا قلوب ليست تميل أبدا إلى سواك من هنا إلى خدا لكنما تلصص الجواري أفداهم لأقبئ الخبائي فلا تؤاخذهم بما لا ينقصك ولهم بالذي لا ينفعك يا الله يا مخلب القلوب خلف قلوبنا عن العيوب
وأخرجنا بحب كل مسلم ونجنا من شر كل مجرم واجعل جميع المسلمين الضرا لنا قلا فنكفى الضرا واجعل جميع المؤمنين في الهدى والمؤمنات سما فيهم غدا واجعل جميع المسلمين في ارتقاء والمسلمات بازديادهم تقى واجعل جميع العلماء العاملين واجعل جميع العاملين مخلصين واجعل جميع المخلصين سائدين واجعل جميع سائدين ناسين واجعل جميع ناسين صادقين واجعل جميع صادقين فائزين واخلنا يا ربنا بالخدمة للمسلمين أبدا ورما واجعل لهم فينا هدى وخيرا وكفهم من عسا وديرا واخرنا بحبهم لوجهك واخرهم بحبنا فنصلك واجعل جميع إخوتي والنسب في رحمة يوم ازداد نسب واجعل لنا هنا وحنا حسا ساخبة تفضلا فنوسا وهب لنا مكارم الأخلاق ما تاب بلا سخاخ واجعل صغيرنا يوقر الكبير واجعل كبيرنا يعين لصغير واجعل قلوبنا على توادد بلا تناسؤ ولا تحاسد ولا تقاسم ولا تدابر ولا تباغض ولا تنافر حتى نصير مسلمين خاسين ومؤمنين مخلصين صالحين واغفر لنا وعافنا بعافية تكون في دارين خير عافية وكفنا عن مسلمة ونجي كل مسلم ومسلمة وأولنا يا ربنا حسن الختام عند الممات وغدا يوم القيام بجاه خير من صفى الأمراض ووهب المرغوب والأغراض محمد طبيبنا الأمام المبري الأمراض والأسقام وسلم عليه ثم سلما وعلي مع سحاب الكرماء ما أفلح المسحور بالدعاء ووفي المريض بالشفاء ولناس معدا سعدا ولا وصفا وفيدا يا من يرى مدفع كل داء فلا تفارق مطلب شفاء ودم عليه في المساء والصباح واخلصا تنال شفاء وفلاح بإذن ربنا وجاه المصطفى صلى عليه ربنا كما اصطفى وجهت وجهي لمن لي تيا وهب داعيا لوالدي وجهت وجهي لمن لي تيا وهب داعيا لوالدي وجهت وجهي له بالحمد ساعتبة من خطاي وحمدي صل على خير الورى محمد وآله وصحبه يا سمدي صل عليه بسلام واغفر لوالدي والأخوة كفر يا من أباني بالمنى فالتعفو عن أبي وأمي بالذي تقديما نجيهما من الحساب والحساب بالمصطفى ومن إليه انتساب اكتب له خير صلاة بسلام بآله وعنه مع كفر المرام أنت الغفار لغفرا ولوما ولسبب
ذوي الإسلام ولترحمهما لك توجهت أروم منك فوزهما وقد رديت عنك اكتب لكل منهما سعادة دائمة يا من له الإحادة نجيهما يا قابل المتاب في الخبر والخيام من عتاب سلمهما معا من الأوجال في النصر والعسر ومن إخجال ارحمهما ربك ما قد ربيا ليس خيرا بإمام الأنبياء نبيك الهادي الورى محمد صل عليه بسلام صمدي بجاه الحسيم سدني تيا واغفر به لي ولوالدي وجل والدي خير مغفرة وخير إسعاد وخير تبشير ارحمهما في القبر والخيام والنصر والحصر وسد خيام لهب قيام كل ليل بسور ونجني من القفال والقهر دعوتك اللهم يا مجيب بجاي من بجاي تجيب يا الله يا رحمن يا رحيم يا من بخريب ومجيب سميا هب لي أبي وهب لي أمي سرمدا مغفرة ورحمة بأمدا وتلقاق وصنوبان ما بجاي الوسيم والتكرم ما سقي صلاة للنبي بسلام في آله ولو ما كن يا سلام نقي سيفتيما من كل ما يجر ديخا وامحه وسلما أجب بجاه المصطفى وسليا عليه بتسليمه واذكر كل يوم ودود كن لي أبدا بالود والتهمني عن درر وكدم ودود كن لي أبدا بالود والتهمني عن درر وكدم ما أعطاني اللسع ودررا مني تقبلت الحسان دررا إلا يقبل جزاء الباخي ما جزاء فرات سباخي كسبي توحيد ومدح للنبي عليه تسليما غفور المذنبين في بجاه المصطفى لكل من عابني لوجه مالك زمن نافع بنفع كل من تعلقا يا من هداني بنبي ولقا أسألك الجنة بالمختار لمن يلوس بأساس تتار لوجهك الكريم عبلي كل ما طلبت منك وكل علما لك كتابي موقنا بأني خل وحب فايز بالمن هديتني داية الهداة وليقت منية سادات لا ينتلي بالمصطفى الخلوبا ولي بكنت وسل المنلوبا يجود لي كن فيكون منك بما يسر قد رديت عنك دفت الكريم وخراي طيب بجاي من سمعت المطيب يقود للمختار والعلماء سيابي خيرا يقيني تمام على الذي رافقني في سيري صلاة باخ ليجود ميري اكتب لمن أخذ وردي يا كريم مستعملا بي ثوابا لا يريم يا رب
ربي يجعل المريدين معا في اسمك الحسين وسملتنا ملك جميعهم نفوسهم بلا شيء يضر والمساهي يقبلا اغفر لكل من إلي مالا وان يدي لا تساس مالا نفعتني فانفع بي الهيالا يا من هو الأمين والأخيالا كن لي بما يفوق كل سن يا خير مغن مدفق بالمن مرد سلامك بخير ودي لمن معاني لساكر كدي اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم كدي خير رسول